قدر يا قدري راد انا بيك مكتوب ليا ومقسوم ليك قاسي عليا قاسي عليا ومش بايديا مش بايديا يا قاسي عليا قاسي عليا ومش بايديا ايه اضحك قدري ابكي قدري اقعد قدري امشي قدري كرشي قدري اللي جوزها دكتور لما بتعيا بيعالجها، اللي جوزها مهندس بيبني لها شقتها، اللي جوزها بلطجي بيحميها، انا جوزي مؤلف، بيقعد ب90,000 ساعة على المكتب ده عشان يألف بس. طب أقول لكم على حاجة؟ أنا كنت متجوزة جوزي ده وأنا رفع كده، الباقي ده كله هو اللي مألفه على فكرة. بره عني خالص. بس الحمد لله أخيرا ربنا كرمه والفيلم اللي بيألفه أخيرا لقى منتج هيشتريه منه وكمان هيعمله له. وحبيب قلبي قال لي ان هو النهارده بيكتب في نهايه الفيلم محمود. ايه يا روح قلبي؟ يا لامية يا لامية يا روح قلبي. معلش في اشباح في البيت ولا ايه؟ جيران يا قلبي ما بيحبوني قوي. ايه يا حبيبي صباح الفل كله يا روحي؟ صباح الفل. عامل ايه؟ عامل روايات. انا مبسوطه قوي ان اخيرا المنتج هيشتري منك الفيلم النهارده. أخيرا حبيبي اخيرا ده بقالي 9 سنين ما بعتش فيلم. لا والشيك بقى عشان ندفع الميه والنور والكهرباء والايجار وكل حاجه. هندفع الميه والنور والكهرباء طب ما تيجي نعزل وما ندفعش حاجه. لا ليه؟ ما معانا فلوس يا حبيبي. بس بقول لك إيه؟ ايه ما تكتبش النهارده نهايه الفيلم بقى ان البطل بيضرب البطله والكلام الفاضي ده. ده انا هخلي البطل يدي البطله بالجزمه على عينيها. ايه ده بقى ليه؟ هو كده. لا مفيش الكلام ده يا محمود. ايه مفيش الكلام ده عشان الحبكه. حبكه؟ الكلام ده عند ماما الحبكه. يا محمود ابقى اكتبه الافيه ده في الروايه. طب بقول لك ايه يا محمود؟ نعم. يلا وريني بقى انت بتكتب النهايه وسمعني هتقول ايه. وانت روحي اعملي لي قهوه. يلا ماشي. لا بس هسمع الاول النهايه. لا اعملي لي قهوه مالكيش دعوه بالنهايه. لا انا لازم اقعد معاك في نهايه الفيلم. ما بلاش. معلش سامحني. ما بلاش يا لاميا. يلا يا حوده بقى. ماشي يلا. انت حره انت اللي قلت. ماشي. المشهد الاول. ايه المشهد الايه الاول؟ الاول في ايه يعني؟ في في النهايه. نهايه الفيلم المشهد الاول. ما انا الفيلم عامله 89 مشهد النهايه بس. انت بتكذب عليا يا محمود. ليه انت لسه بتكتب في بدايه الفيلم النهارده؟ ايوه بس هو الفيلم في دماغي اكتبه بسرعه. انت لسه بتكذب في بدايه الفيلم صح كده؟ ايوه صح كده. يعني انت بتكذب عليا. تمام يا محمود انا هسيب لك البيت وامشي ومش هصدقك في اي حاجه تاني عشان اللي بيكذب مره بيكذب مرتين واللي بيتجوز مره بيتجوز مرتين.